السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا شباب. لما أقول لك 1+1 بيساوي 3 هتستغرب وتقول لي إزاي؟ ولما أقول لك 1+1 ممكن يساوي 0 برضه هتطالبني بإجابة واضحة. إزاي يا دكتور 1+1 ممكن يساوي 0؟ ده بالظبط يا شباب اللي ممكن يحصل معاك لما تختار مضادات حيوية بيحصل بينها تآزر، أو مضادات حيوية بيحصل بينها تعارض. فحضرتك لما هتروح تجيب مضاد حيوي او تجيب حقن علشان تحقن الفراخ لازم تاخد بالك من التركة دي، ما يكونش فيه مضادات حيوية داخل الحقنة بيحصل بينها تعارض. في مثال تالت ومهم علشان احنا في مشروع اقتصادي، في مضادات حيوية لما تحطها مع بعضها بتديك نفس النتيجة لو واحد بس لوحده نزل، يعني 1+1 بيساوي 1. يعني مثلا جنتا مع ستريبت كان يكفيك الستريبت. اولا الجنتا محرمة ووزارة الصحة منعتها، ثانيا الجنتا بتأثر اكتر ومضرة اكتر على الكلية، ثالثا اخوها او نفس العيلة الستريبت هيديك نفس النتيجة. وفي كمان امثلة كتير هنقولها ان شاء الله في حلقة النهاردة، او هنعرض جدول التداخلات الدوائية. علشان كده حلقة النهاردة مهمة جدا لكل مربيين الدواجن. لكن ما تنساش قبل ما نبدأ تنزل حالا في التعليقات تصلي على حبيبنا المصطفى عليه الصلاة والسلام، وتشترك في القناة علشان يصلك كل جديد. ويلا بينا حالا نبدأ على بركة الله. اهلا وسهلا بحضراتكم. علشان تختار تحقن الفراخ في شروط لازم تاخد بالك منها، لان موضوع حقن الفراخ بالمضادات الحيوية معقد وواسع وممكن يأذيك وممكن يضرك جدا. علشان كده لازم يكون شعارك ومبدأك في موضوع حقنة للفراخ ان تكون حضرتك فعلا مضطر تحقن الفراخ. يعني اذا كان الفراخ مثلا بتشرب مية وما عندهاش مشكلة في شرب المية وبتسحب كويس، الافضل اني احط المضادات الحيوية في مياه الشرب. اولا لان ممكن يكون في فيروس داخل العنبر انت مش شايفه، ولما تحقن الفراخ يحصل انهيار كامل للقطيع. لو ما كنتش حقنت الفراخ كان ممكن الفيروس ياخد 10% 5%، في حالة ما تحقن الفراخ ممكن ياخد اكتر من 50%، يبقى انت بتضر نفسك اكتر. يبقى لما تروح تجيب الحقنة تاخد بالك ان اصلا قرار انك تحقن الفراخ ده محتاج حكمة، محتاج صبر. يا اخي على الاقل لم الفراخ اللي مش عاجباك اللي تعبانة لو تقدر يعني، واعزلها واحقنها النهاردة وشوف النتيجة تاني يوم عليها. لو النتيجة كويسة تقدر وانت مطمن انك تحقن تاني يوم المزرعة كلها. يعني ما تستعجلش في انك تحقن الفراخ بسرعة، خد قرار بشكل تدريجي. النهاردة في فراخ تعبانة هعزلها واحقنها واشوف النتيجة عاملة ايه، حتى يا اخي على الاقل هتشوف المضادات الحيوية اللي انت اخترتها دي جابت نتيجة ولا لا. ما ترميش فلوس في الفاضي. النقطة التانية ان حضرتك خلاص قررت انك تحقن الفراخ، هنعمل ايه بعد كده؟ تاخد بالك من ايه؟ تاخد بالك ان في مضادات حيوية بتأثر على الكلية وبتعمل انهيار لوظائف الكلية وبتهبط مناعة الطيور. فلازم تاخد بالك قبل ما تقرر انك تحقن الفراخ ان هل كلية الفراخ كويسة. يعني تشرح وتروح لطبيب بيطري قريب من حضرتك يشرح معاك وتشوف هل الكلية فعلا تستحمل الحقنة، لان موضوع الكلية ده ممكن حتى يفاديك شوية. بدل ما تحط ستريبت او جنتا او لا تستخدم مضادات حيوية اقل ضررا على الكلية. النقطة الثالثة حاجة زي جنتاميسين محرمة والدولة وزارة الصحة منعتها، ما ينفعش تستخدمها. اولا ضميرك ما يسمحش بكده، ثانيا اصلا الجنتا مع الستريبت على سبيل المثال الاتنين من عيلة واحدة. يعني ايه؟ يعني 1+1 بيساوي 1. ضيعت فلوسك، كنت تقدر تستخدم الستريبت يغنيك عن الجنتا. فالناس اللي هتقول لك يا عم ده احنا طول عمرنا بنحقن جنتا وستريبت وسوفتاكس وحقنه ثلاثيه زي الفل، هقول لك ايوه انت بتحقن جنتا وستريبت وسوفتاكس، لكن كنت تقدر تحصل على نفس النتيجه لو حقنت ستريبت وسوفتاكس بس. يعني الجنتا مع الستريبت بتضيع نص فلوسك، انت كنت تقدر تستخدم واحد فيهم. وبما ان الدولة منعت الجنتاميسين فالافضل انك تستخدم ستريبت
مع السوفوتاكس. طب ممكن احط ايه مع الاستريبت يا دكتور علشان تبقى النتيجة افضل، علشان اشتغل مثلا على الميكوبلازما والجهاز التنفسي، على الكوليستيريديا بالمرة؟ في الجدول اللي هينزل حالا قدام حضراتكم على الشاشة تدخلات دوائية تقدر ان حضرتك تستخدم مثلا مع الاستريبت سبايراميسين. السبايراميسين مع الاستريبت النتيجة بتكون افضل، بيحصل تآزر بينهم زي ما اقول لك كده، 1+1=3. طيب في امثلة تانية كتير جدا، وفي تريكات ومعلومات انا مش هقدر في الفيديو ده ان انا اقولها لك كلها. فالجدول حضرتك هتبدأ ان انت، طبعا هو الجدول صعب شوية ومحتاج طبيب بيطري يفهمه، فحضرتك برضو لازم يكون في موضوع الحقنة يكون في دايما طبيب بيطري بياخد معاك القرار، علشان التدخلات الدوائية اللي في الجدول لسه فيها تريكات ومعلومات يعني صعب اي حد يعرفها. عندك مثلا الفلورفينيكول لما ينزل شرب ما تحطش معاه حاجة، يعني الفلورفينيكول ممكن بس الستريبت اللي ينزل معاه، غير كده غلط، بتضيع فلوسك في الفاضي. فمعظم الناس بتحط مع الفلورفينيكول مضادات حيوية تانية، صدقوني ملهاش لازمة. لو ما حصلش تعارض وخسرت فلوسك بمعنى 1+1=0، على الأقل مش هتستفيد حاجة بمعنى ان 1+1=1، يعني كده كده انت مش هتستفيد حاجة. فخليك دايما حريص على مصلحتك وعلى فلوسك في ان انت قبل ما تاخد الحقنة تختار المضادات الحيوية اللي بيحصل بينها تآزر، زي مثلا اللينكوميسين مع الاسبكتينوميسين، الاتنين مع بعض بيحصل بينهم تآزر، فتلاقي المنتج عبارة عن لينكوسبكتين قوي جدا، نتائجه كويسة جدا. وعندك في الجدول زي ما حضرتك شايف على الشاشة امثلة كتير صعب ان احنا نقولها في الحلقة، لكن خلاصة الكلام لما تيجي تحقن الفراخ تاخد بالك من الحقنة اصلا في حد ذاتها ليست ضرورية، وخليها يعني قرار المضطر. لو تقدر ان انت تنزل الدواء في مياه الشرب افضل. النقطة اللي بعد كده موضوع الجرعة، لو حضرتك استخدمت جرعة اقل من اللازم ممكن ما تجيبش نتيجة، ولو استخدمت جرعة زيادة عن اللازم ممكن تأثر على الكلية بتاعت الفراخ وتعمل لك خلل في وظائف الكلية والكبد، وتخش في متاهة ضعف المناعة وهبوط عام في الفراخ. فانت خد بالك برضو تحديد الجرعة لازم تحددها بالظبط مع طبيب متخصص. اللي عايز اقوله لحضرتك ان الحقنة خطر، واستخدام المضادات الحيوية لازم يكون فيه تآزر، ما يكونش فيه تعارض زي ما هو موجود على الجدول. النقطة الأخيرة إن في بعض المضادات الحيوية أو معظم المضادات الحيوية بيحصل مقاومة ضدها، يعني لما تيجي تستخدمها مرة بتجيب نتيجة، المرة التانية النتيجة بتكون أقل. على سبيل المثال الاستريبتوميسين لما تيجي تستخدمه مرة بيجيب نتيجة كويسة، تاني مرة بيكون نتيجته أضعف. فمعظم المضادات الحيوية في نسبة من المقاومة ضدها، فخد بالك لما تيجي تستخدم حقنة حاول تشوف مضادات حيوية ما نزلتش قبل كده في الدورة علشان تستخدمها. الواضح من اللي انا بقوله لحضرتك ان موضوع الحقنة محتاج انك تسأل وتستشير طبيب بيطري، علشان كده نصيحتي لحضرتك لازم في موضوع الحقنة تستشير طبيب بيطري ان اصلا قرار الحقنة صح ولا خطأ في الوقت الزمني اللي انت قررت فيه ده. يعني هل تقدر ان انت تحط ادوية في المية تجيب نتيجة افضل وتتجنب الحقن ولا لا؟ وكمان اذا خدت القرار خلاص وقررت تحقن، هل تقدر تحقن كمية صغيرة النهاردة وتاخد قرار بكرة ولا لا؟ طيب خلاص يا دكتور قررنا نحقن الفراخ كلها، يبقى برضو تاخد بالك من التركيز والجرعة المناسبة، وتاخد بالك من المقاومة، يعني ما تستخدمش مضاد حيوي اكتر من مرة، وكمان تاخد بالك من التآزر او التعارض، هل في مضادات حيوية داخل الحقنة بيحصل بينها تآزر ولا بيحصل بينها تعارض. وبكده يا شباب نكون خلصنا حلقة النهاردة، يا رب أشوفكم دايما في خير وأحسن حال. كان معكم دكتور سامح عسل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.